النبوي الشريف. والمسجد الإبراهيمي مفتوح جميعا، كل أروقته أمام المصلين المسلمين. نحن ندخل من الباب الخلفي. الأيام العادية ممنوع للمسلمين أن يدخلوا هذا الباب. هذه غرفة الأذان. المؤذن يأتي يؤذن من هذه الغرفة، يأتي من منطقة الخاضعة للمصلين المسلمين، هي تكون مغلقة أمام المسلمين. يدخل المؤذن من الباب هذا الأمام، يأتي يؤذن. هذا مقام سيدنا يعقوب عليه السلام. زوجة سيدنا يعقوب. زوجة سيدنا إبراهيم عليه السلام. الآن نتوجه إلى الساحة الإسحاقية التي يوجد فيها مقام سيدنا إسحاق وزوجته سيدتنا رفقة.
هذا من مدخل خلفي إلى مقام سيدنا إبراهيم الحريري. شبابيك تؤدي إلى مقام سيدنا إبراهيم الحريري. هذه المنطقة التي دخلنا منها في الأول هي المصرية. أروقة المسجد الإبراهيمي مفتوحة أمام المصلين المسلمين. اليوم احتفال بعيد ذكرى مولد النبوي الشريف.